السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خوتنا مرحبا بكم معنا toujours من صفحة أثاث ثقة ومن قناة أثاث ثقة ومن محل أثاث ثقة. كما عدناكم خوتي، أثاث ثقة تواصل معكم دائما بالجديد، جودة تستحق الثقة. يعني كما نقولوا احنا خوتنا، ربي يخليكم لينا ان شاء الله وراكم في القلب وربي يحفظكم، و plaisir تاعنا كاع كي راكم تابعوا فينا. وما تنساوش les j'aime و les commentaires و les abonnés bien sûr خوتي، وربي يحفظكم ان شاء الله. اليوم جبنا لكم صالون XS. صالون XS هذا يا خوتي صالون واعر في الشباب، كما يقول لك finition تاعو ما شاء الله. اقعدوا معنا ن proposer لكم الصالون XS هذا خوتي، اللي فيه كما يقول لك يحتوي على 7 places، 7 مقاعد كما نقولوا حنايا. فيه banquette تاع 2 places خوتنا كما راكم تشوفوا فيها. ال reflet تاع ال tissu انتبهوا له خوتنا، toujours ال reflet في ال tissu خوتنا. عندك banquette تاع 3 places هاي ليك، كيما حنا شعب جزائري ما عندناش problème، يريحوا خمسة ستة عادي. وفيه deux fauteuils séparés خوتنا، deux fauteuils séparés خوتنا. نوصف لكم صالون XS. صالون XS هذا خوتنا la carcasse تاعو يعني داخل bois rouge، والقاعدة تاعو D30، يعني حاجة ما شاء الله bien fini خوتنا. نقعدوا مع les pieds، les pieds تاعو toujours في ال hêtre خوتنا. كيما demandé تو لنا انا وجدنا لكم démontable كيما نقولوا، يتنحى خوتنا. وكما يقول لك يعني صالون XS هذا خوتنا، اتفضلوا شو معنا في ال côté هذايا شو رانا خادمين له، يعني ما شاء الله finition تاعو ما شاء الله، وال tissu تاعو بزاف شباب خوتنا، يعني ف l'antitache lingettes برك يتمسح خوتي. زيدوا تفضلوا معايا نوريكم finition تاعو خوتنا. finition تاعو خوتنا شكش دايرة، حاجة solide ما شاء الله. même في ال accoudoir خوتي يعني خدمناه لكم solide كيما راكم تشوفوا، يعني حاجة كون كان يعني جال دراري ولا خوتنا. وكنتو مع صالون XS خوتي، و les gammes تاعو خوتنا راكم تعرفوهم، انزو مايا سولو. وربي يحفظكم وبارك الله فيكم ويعطيكم الصحة. السعر تاع الصالون هذا 12 مليون و800 خوتي، ورانا متواجدين معكم اي حاجة رانا هنا. les j'aime les commentaires les abonnés bien sûr خوتنا، وكما يقول لك يعطيكم الصحة وبارك الله فيكم. سلام.